السلام عليكم. السؤال اللي كيطرح بزاف، باش من بيسي كتمونطي، باش من بيسي كتخدم، باش من بيسي كتاديتي هاد التصاور هادو. الاسئله هادو كاملين كيتسولوا عليهم الناس، ولكن باش تجاوب على هاد السؤال هذا خاصك هو الاول تختار اين شعبه نتايا، اين جهه نتايا، اين جهه شاد في هاد الناس هادو، باش انك تتعلم اولا تعرف البيسي اللي خاصك بالضبط. حيت كاين الناس اللي مهتمين بالتصوير والفيديو، كاين الناس اللي مهتمين فقط بالتصوير، الناس اللي مهتمين فقط بالروتوش الخفيف ديال التصاور اولا الفيديوهات. هاد الناس هادو يقدر انهم يغلطوا ويديروا واحد الخطا كبير، يشريو بيسي اكثر من داكشي اللي كيحتاجو اولا يشريو بيسي اقل من داكشي اللي كيحتاجو. داكشي علاش خاصك تفهم اولا شنو هو اللابتوب، شنو هو البيسي، وشنو هو الكمبيوتر ولا لابتوب ولا ماك ولا ويندوز ولا لينكس ولا اي حاجه من هادو. كاملين عندهم حوايج مشتركه، وكاملين بهم كيعتمدوا على واحد الحاجه اللي اي واحد فيكم يقدر انه يفهمها فقط الا تبع هاد الخطوات هادو كاملين، ولا تبع هاد الفيديو هذا من الاول حتى الاخر. كاينين 5 ديال الاشياء خاصك ترد لهم البال قبل ما تشري البيسي. شنو هما هاد الاشياء هادو؟ اول حاجه خاصك ترد لها البال هي سي بي يو اولا البروسيسور اولا المعالج. ثاني حاجه الجي بي يو كارت جرافيك اولا بطاقه الشاشه. ثالث حاجه رام اولا لا رام بالفرنسي، الذاكره العشوائيه بالعربيه. ورابع حاجه ستوكاج، شحال من جيجا اولا شحال من تيرا خاصك تاخذ. والباتري اولا البطاريه شحال خاص السعه ديالها تكون. هاد الحوايج الخمسه خاصك تقسمهم كاملين على هاد اللابتوب هذا اللي هتشري. ما يمكنش انك تجي وتشري لابتوب فيه بروسيسور واعر بزاف ولا رام ما فيهش بزاف، ولا تشري بيسي ما فيهش الجرافيك وانت باغي تاديتي فيديوز ولا باغي دير الانيميشن ولا الموشن ديزاين ولا بحال هكا، ما يمكنش يخدم لك. السي بي يو اولا المعالج اولا البروسيسور، هذا الدور ديالو هو فاش تقول انت ليه حل لي افتر ايفكت ولا حل لي بريمير برو، فاش تبرك عليها كيعطي دوك لي دوموند او الطلبات دي بارت اخرين. يعني السرعه ديال المعالج هو اللي كيبدل لك داك لا كليك من انها تكون كليك فيزيكال، انه يبدلها الارقام اولا كوماند اولا داك الاشياء، ديك اللغه ديال الكمبيوتر. فاش كتدخل الكمبيوتر ما كتلقاش ديك ا بي سي دي ودوك الالوان وداكشي كامل، كتلقى اللغه اللي سميتها 010001. هذيك اللغه اللي معروفه كامل عند الناس كاملين. الكمبيوتر اولا البيسي الداخل يفهمها ولا يقرا ديك اللغه ديال الارقام. السرعه ديال المعالج فاش كتعاون الا حليتي البروغرام كيتحل دغيا. ثاني حاجه كيساعد على انه البروغرام الا كان فيه لي كوماند بزاف يقدر انه يعالجهم في نفس الوقت. الا كنتي حل بريمير، حل افتر ايفكت، حل لايت روم، حل فوتوشوب، حل هادو كاملين تقدر تحل اب اخرى بسرعه وبلا ما يبقى يتبوغا ولا يبقى يتشنج. ثاني حاجه كتموفي السي بي يو. السي بي يو شنو هو الدور ديالو؟ كيعالج الفيديو كما قلتها بالعربيه، بطاقه الشاشه اولا جرافيك. يعني اي حاجه فيها الجرافيك. الفيديو راه جرافيك، يعني تصاور كيتحركوا مع الصوت ديالهم. اغلبيه ديال الناس كيمشيو فيها غالطين، هو انهم كيشري بيسي فيه كارت جرافيك عاليه بزاف وكايديتي فيه التصاور ما كيحتاجوش الجرافيك. ماشي اصلا جرافيك هما شنو اللي كيحتاج الجرافيك؟ كيحتاجوه الجيمين، كيحتاجوا الايديتينغ ديال موشن ديزاين ولا الافتر ايفكت ولا دوك لي زيفال اللي كيكونوا، ولا تبدل الباك جراوند ولا تحط الترانزيشن ديال الفيديو. هادو كاملين كيحتاجوا الكارت جرافيك تكون في البيسي ديالك مزيانه ولا مجهده. رام اولا راندوم اكسس ميموري، هذه الابريفيشن ديال ار ام، راندوم اكسس ميموري. شنو هو الدور ديال الرام في البيسي؟ كتاخذ الامر من عند البروسيسور كيدوز منها فقط لتخزين دوك المعلومات فيها، باش انه الا بغيتي تحل الاب من جديد ما تحتاج الكاميرا انها تدوز من البروسيسور الاذر بارتس في اللابتوب عاد ترجع للديسبلاي اولا تبان لك انت تحل البروغرام. كيدوز على الرام باش انه يتحفظ فيها، باش يبقى فيها داك الامر مخزون فيها، ما يمشيش غير هكاك. كتعاون في حوايج اخرين بحال اكسبورت، الا كنتي كتاكسبورتي تصور، الا كانت عندك رام كثيره كتعاون في داك الاكسبورت حيت كتسيفي دوك الفايل عند الداخل فيها. الاغلبيه انه كيشري لابتوب فيه 2 جيجا ولا 4 جيجا ولا 8 جيجا وكيبغي الاكسبورت ديال الفيديوز ديال التصاور. بالضبط الاكسبورت ديال التصاور يكون سريع ولا خفيف. لا، خاص الرام تكون عندك حتى هي مجهده الا كنتي باغي اديتي التصاور اولا تكون كتحل اب بزاف. رابع حاجه اللي هي ستوكج. الناس كيمشيو فيه غالطين بزاف حيت كيحسبوه انه غير مهم اولا ماشي امبورطنت اللابتوب يكون في اللابتوب ديالك. يقدر انه 128 ولا 256 جيجا تكون كافياك، تكون اتش دي دي ولا تكون اس اس دي. لا، السبيس في اللابتوب يقدر انه ياثر تاثير كبير في السرعه ديال اللابتوب حتى هي. ما يمكنش انه البيسي يخدم او اللي يعالج المعلومات والديسك دور ولا الستوكيج ديالك عامر بزاف. هذه وحده.
ثاني كاين فرق ما بين اس اس دي والاتش دي دي. هاد الجوج هادو كاين الاغلبيه ديالهم كيقول هما بحال هنا واحد صغير وواحد الاخر كبير. لا، اس اس دي مور فاستر، قدر انه توصل السرعه ديالو حتى 1 جيجا. كاين دابا اس اس ديات اللي فيهم 1 جيجا في الثانيه كيقراها وكيكتبها. كاين الاتش دي دي. الاتش دي دي السرعه ديالو ثقيله حيت هو ميكانيك، يعني فيه داك الموتور خاصو يسيكلي على داك الديسك كامل يقراه، كتاخذ الوقت. كاينين دابا اتش دي دي اللي خفاف ولا سريع ولكن ماشي بالسرعه ديال الاس اس دي. والاس اس دي الحاجه الواعره عاوتاني فيه خرجوا واحد الماركه اللي صغيره بزاف قد هكا كتسمى NVMe اس اس دي. هاد الاس اس ديات صغار بزاف، كاينين في الماك بوك. هو هادوك باش كيخدم من 2013 ماك بوك برو كاملين كيخدموا بهاد الان في ام او. هادو صغار بورابل، يعني تقدر انهم يكونوا صغار بزاف، يعني ما كياخذوش السايز. دابا خرجوا كاع اس اس دي اكسترن يقدر انه يكون بداك السايز الصغير وتلقى فيه 500 جيجا ولا 1 تيرا بايت. نتمنى انه الفرق ما بين الاس اس دي والهارد درايف يكون مفهوم. كاين جوج فروقات اللي كاينين بين هاد الاس اس دي والاتش دي دي. الاتش دي دي رخيص والاس اس دي غالي. الاتش دي دي ثقيل والاس اس دي خفيف، يعني كل ما زدتي في الثمن كل ما كتزيد السرعه. بالتجربه طبعا بدلت الاتش دي دي الاس اس دي وكانت السرعه خياليه بزاف، خصوصا فاش كيشعل البيسي. هذه حاجه. الباتري الا كان كيهمك الباتري، كاين اللي كيقول ما نشريش كاع بلا باتري نبقى نبرونشيها. يقدر انك تخرج ولا في ديك البلاصه فاش كاين ما فيهاش البلاك، ولا بغيتي تاديتي في الطياره ولا بغيتي تاديتي في تران ولا في شي بلاصه ما تقدرش تلقى البلاك. يعني الباتري خاصو يكون واحد من الحاجات اللي مهمه بزاف بالنسبه لي. انايا اللابتوب اللي عندي كما شفتوا في الاول في داك السينماتيك اللي درت هو بوك اللي حليته بطبيعه الحال باش انه نشوف واش اللابتوب باقي هو حيت دوز واحد الرحله اللي كبيره بزاف. مشى معايا من المغرب حتى تايلاند، الفلبين، الاندونيسيا. صراحه صبر معايا بزاف، حليته باش نشوف الداخل ديالو كيفاش بقى بالغبره. حلقيته بزاف عامر بالغبره. علاش ديك الغبره منين جات؟ من الترافلين، حيت كنحطو بحال هكا نقدر كان اديتي في دي كونديشن اللي صعاب بزاف. يعني الا ما كانش شي لابتوب زوين بزاف ما يقدرش انه يصبر لك لهذا الشيء كامل. ماشي كنقول لك بانه الابل اولا المنتوجات ديال ابل واعرين بزاف، لا، فقط هاد السيري هذا واعرين بزاف. 2015 كما شفتوا الداخل ديالو كيفاش داير عامل بالغبره، مسحتو نقيتو مزيان. ذاتس اول. شنو هو هذا اللابتوب؟ هذا A5 2015 الفيرجن ديال 2015. 16 جيجا في الرام، الجي بي يو انتجريتد اللي فيه، ديسك دور 256 جيجا، الباتري فيه باقي كيشد شويه. غنتحولوا دابا الفرق ما بين كل واحد فينا شنو خاصو يشري، اش من لابتوب خاصو يشري. الا كنتي فوتوغرافر، الا كنتي فيلم ميكر، الا كنتي جرافيك ديزاينر، الا كنتي ويب يوزر، يعني الا كنتي كدير دروب شيبين، الا كنتي كدير دروب شيبين او شوبيفاي وداك الشيء اللي كيخدم في الانترنت، شنو هو البيسي اللي مزيان ليه. هذا الفيديو هذا نتمنى انه تفرجوا فيه كامل. نتمنى انه تفرجوا فيه كامل حيت مهم بالنسبه للناس اللي باغين انهم يشريو لابتوب. نجيو للفوتوغرافر او لهداك اللي تياخذ تصاور فقط. داك الشخص اللي كياخذ غير تصاور فقط يقدر انه بيسي A5 ولا A5 يقدر انه يكون كافي. A5 البروسيسور اللي رخيص، يقدر انه تشري شي جينيريشن ما تكونش قديمه بزاف، تكون ديك 5th جينيريشن او لا 4th جينيريشن. هادو المهم من الجينيراسيون الرابعه الخامسه والسادسه، هادو مزيانين بزاف بالنسبه للفوتوغراف. يقدر انه يحل لايت روم وفوتوشوب بكل ارتياحيه، ما يحتاجش انه تعقيدات ولا يتقال ولا يتبلوك عليه. هاد الاي 5 4th جينيريشن ولا 5th ولا 6th هذا يخدم ليه بيس. الرام شحال من جيجا خاصو تكون عنده في الرام؟ كما كتعرفوا دابا البروغرامز غاديين طالعين كيخصهم واحد الريكويرمنت كبيره بزاف. يعني ما بقاوش باغين اللابتوبس اللي يكونوا عاديين ولا لا رام تكون فيه 8 جيجا ولا 6 جيجا، لا، باغين دابا تكون عندك اتليست 8 جيجا في الرام. علاش 8 جيجا؟ حيت دابا الكاميرا حتى هما كيكون فيهم واحد التطور. يعني التصويرات كانت يقدر انها تكون الحجم ديالها 2 ميجا بت، دابا يقدر انه تلقى فيها 50 ميجا بت. يعني راه كاين الفرق دابا في السايز. خاصك دير حتى هذه في بالك، يعني قبل ما تشري اللابتوب خاصك تعرف اش من كاميرا باش تخدم. الا كنتي غتخدم بشي وحده رخيصه بزاف نتمنى انه تشري
شي لابتوب يكون مناسب في هذه الكاتيجوري هذه اللي قلت لك. اقل حاجه 8 جيجا، اكثر حاجه 32 جيجا، ولا علاش خاد نتايا. ثالث حاجه الجي بي يو الا كنتي كتعدي تصاور يقدر انه يكون غير فيه 2 جيجا كافياك، ما تحتاجش شي حاجه كثيره بزاف، حيت التصاور ما كيحتاجوش جي بي يو، ما كيحتاجوش بصفه بمرتبه عليا حيت هاد تصاور هادوك. رابع حاجه هي ستوكيج، فين هدير هاد الفايل هادو. نتمنى انه يكون عندك SSD 128 او لا 128 جيجا، او لا يكون عندك 256 جيجا على حسب الاب اللي يقدر انك تيليشارجي اب كتار. دير ستوكاج اكسترن تخزن فيه هاد لي فايل هادو. كما انا كنخدم عندي بيسي فيه 256 جيجا، وعندي عندي ديسك دور اكسترن فيه 2 تيرا كنخزن فيه الفايل كاملين. هذا كيكون كمخزون اكسترنلي. علاش؟ حتى الا وقعت شي حاجه في البيسي ما يمشيش ليا كلشي، كيبقاو ليا الفايل اوت اوف ذا لابتوب. وكندير الباك اب بطبيعه الحال، كيكونوا عندي جوج، واحد فيه الاوريجينال وواحد فيه الباك اب. الحاجه المهمه هي الحاجه الخامسه بالنسبه للفوتوغرافر، كيكون عنده مهم بزاف انه يشري شي واحد يكون فيه الباتري كيشد بزاف. الماك بوك معروفين بانهم عندهم الباتري كيشد مزيان، يعني انت فاش كتكون كتقلب على اللابتوب خاصك تقلب على شي واحد فيه الباتري مزيان. الا ما فيش الباتري مزيان يقدر انه تجلس في شي كافي ولا تجلس في شي بلاصه باغي تاديتي ما تلقاش الباتري ولا ما تلقاش الضوء مزيان، غتلقى صعوبه كبيره. ولا حتى الا كنتي خدام وباغي توري الكليان ديالك ماشي تبقى تقلب على الكابل فين كاين ولا فين واش كاين بريز ولا ما كاينش، وتبقى هاز معاك ديما شارج. هذه كنقطه. بالنسبه للفيلم ميكر نفس الشيء، غير هو كيحتاج سي بي يو يكون مجهد بزاف. الا كنتي باغي فقط تقطع على السق الفلوق ديالك يقدر انه يكون حتى الاي 5 مزيان ليك. الا كنتي باغي دير شويه ترانزيشن، شويه ديال هكا شويه ديال هكا، كننصح انه تابجريدي الاي 5 للاي 7 او لا الاي 5 نيت. تشري شي واحد جينيريشن ديالو هي السابعه ولا الثامنه الا قدرتي عليها. هذا الجينيريشن حتى هي راه مهمه، ماشي الاي 5 اللي مهم، ولكن الاي 5 فيه واحد السيري ما عقلتش واش 6 ولا 7، يمكن 7 زوين بزاف. الا قدرتي على الاي 7 7700 كي هذا واعر بزاف. اي 7 7700 ك هذا واعر بزاف. كان ذاك العهد انا فاش كنت كان مهتم بهذا الشيء ديال اللابتوب كان واعر بزاف، كانوا كيخدموا به الناس. يقدر انت تخدم به دابا، يقدر انه يكون الثمن ديالو نقص بزاف حيت خرج دابا 8 و 9 دابا. حاجه مهمه بالنسبه ليه حتى هو الجرافيك خاصها تكون مجهده، حيت الا كان كيخدم الجرافيك وداك الشيء ديال الترانزيشن كما قلت لكم خاصو يشري بيسي فيه الجرافيك واعره بزاف. هذه مهمه، هذه نقطه مهمه بزاف. وبالنسبه للرام حتى هي راه مهمه بالنسبه ليه حتى هو. الفيلم ميكر يقدر انه يكون اللابتوب ديالو يقدر يلعب به، يقدر يستعملوا للجيمين، يقدر يستعملوا للتصاور، يقدر انه يستعملوا لاي حاجه. هو جامع كل شيء، جامع الفوتوغرافر، جامع الفيلم ميكر. خاصو يكون عنده لابتوب واعر بزاف، خصوصا خاصو الجرافيك. حنا هذا الماك بوك ما فيهش الجرافيك واعر، نقدر نسويتشي انايا الويندوز حيت فيه الجرافيك واعر بزاف، ولكن هذا السويتش هذا يقدر انه ياثر عليا حيت انا كنخدم فاينل كات، وفاينل كات ما كاينش في الويندوز. هانيه ماشي مشكل، غنتحولوا عاوتاني للبريمير ونخدموا فيه كما كنا مولفين. الاستاذ اللي كيخدم الويب اللي كيخدم الويب ما نصحكش انك تخسر فلوسك، حيت الويب كيحتاج غير فقط كليك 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 بحال هكا. ما تحتاج شي لابتوب يكون فانسي ولا يكون فيه الجرافيك كارد كبيره ولا الرام تكون كثيره. تقدر انه كور دو 2 جيجا في الرام، جي بي يو يكون داك اللي كيكون مع البروسيسور يقدر انه يكفيك. ما تحتاجش مازال انه تشري شي لابتوب كبير بزاف. هادو حيت الاب اللي كتحل الوحيده هي جوجل كروم. اللايتين كيسني هاي طفى اللايتين غنبقى في الظلام. داكشي علاش نكمل الفيديو هنايا. ان شاء الله عجباتكم الفكره. لا عندكم شي تساؤل قولوها لي في لي كومونتير، هتجاوب على داكشي اللي قدرت عليه من التساؤلات ديالكم. هادشي اللي كاين بالنسبه للفيديو ديال اليوم. نتمنى انه يعجبكم. الا عجبكم ما تنساوش ديروا لايك، ريكوماندي الفيديو لصحابك، بارطاجيه مع صحابك الا بغاو يشريو اللابتوب. هادشي اللي كاين. بيس اوت، ان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي. الكاميرا حتى هي فيها 5 4 3 2 1.